Salut à tous, bienvenue sur notre chaîne Péché Mignon. اليوم إن شاء الله نديرو ensemble la recette تاع les meringues. Une recette très simple, très facile à réaliser وما لازملهاش بزاف les ingrédients. أنا هنا حكمت 4 بلون دوف، 4 بايات بيض ونوزنوهم. لقيتهم جاوني سوا 160 غرام. دركا نحكمو سكر كريستاليزي ونديرو الدوبل تاع لا كونتيتي تاع البياض البيض، دونك 320 غرام، 320. هاديك نوزنو لا كونتيتي تاعنا تاع السكر ونحطوها فوق لي بلون تاوعنا، نحطو كامل لا كونتيتي، سما شاك بلون لازملو الدوبل تاعو سكر، ونزيدو بيان سور اون بانسي سال. درك ابان نبدا نخلط بالباتور قسما ينسجموا لي برك لي زانغريديون. en même temps كنت حطيت اون كاسرول فيها الماء فوق النار باش تسخن لنا. درك نجيبو لا كاسرول نحطو لو ريسيبيون تاعنا هذا ونبداو نضربو فيهم حتى نشوفو باللي السكر تاعنا دابلنا كومبليتمون لاباري تاعنا ولنا بلون كيما يبان. دركا ندوهم فوق النار، نديرو sur un feu moyen لا كاسرول فوقها هاد لو ريسيبيون ونقعدو غير نخبطو فيها حتى نشوفو بلي il a doublé de volume. وكي نحو لو باتور تاعنا يجينا لو بيك دوازو. هذا هنا معناتها لا ميرينغ تاعنا راهي ناجحه 100%. دركا مور ما وجدت لنا حكمت دو بوتي ريسيبيون، حطيت اون كونتيتي تاع لا ميرينغ تاعي وحبيت نلونهم. وحده درت لها كولورون بلو، بون ما حبيتش نكتر بزاف من الكولورون، ما حبيتش لا كولور تاعي تخرج لي بزاف فونسي. نتوما كل واحد كيفاش يحب. هامليك لي كولور اللي خرجوا لنا، تقدروا بيان سور تخلوها بيضه. انا برك بور فير بليزير aux enfants باش يعجبوها برك لي كولور. دركا نحكمو ان بابيي فين، نقطعو لو مورسو اللي نسحقوه والباقي نحوه، ومن بعد نحكمو لا مورينغ تاعنا اللي لوناها، نديرو لا كونتيتي كامل تاع البلو ونسيو نمسحوها كوم ان بودان هنايا فوق لو بابيي تاعنا. نديرو لا ميم شوز مع لو روج اللي خرج لينا غوز باسكو ما عمرش بزاف. نديرو لا ميم شوز دو لوتر كوتي. وفي الوسط حبيت ندير انا لو بلون، زدت خديت ابوبري لا ميم كونتيتي، زدت درتها في الوسط تاع البلون. هايليك نتوما بيان سور كل واحد يخير لا كولور اللي يحبها، كل واحد يعني انا نعطيكم اون ايدي برك وانتوما كل واحد يدير كيما يحب. درك نحكمو لو بابيي فيم تاعنا ونغلقو لو بودان تاعنا. هنا سيو ابلاطيو نتوما شويه هاد لو بودان باش يدخلكم في لابوش ادو تاعكم ولا كانت صغيره. انا هنا مور ما حطيتها في لابوش ادوي ومن بعد عاودت نحيتها، قطعت لها بتي بو من التحت وعاودت رجعتها هنايا. برك لا فيديو ما تفيلماتليش هذيك لا بارتي ولا راحت لي جو سي با، ليسونسيال تقطعوا ان بتي بو من التحت باش تخرج لكم. ومن بعد نحكمو ان بلاطو اللي يروح لنا للفور، نديرو له بابيي كويسون ونبداو نديرو لي فورم اللي يعجبونا واللي نحبوهم. هنا برك لا كاليتي ديماج تاعي راهي شويه عيانه، لي كولور ماهمش يبانوا لي بيان. ليسونسيال قلت لكم ديروا لي فورم اللي نحبوه. ودوك نهضروا على حاجه لا بلوز امبورطونط في لي مورينغ هي لا كويسون تاعهم. هنا لو فور انا حطيته ديجا يسخن على 90 دوغري، 90 درجه الحابطه كامل، وندخلوهم من 1 اور حتى ل 1 اور اي كار على حساب لي مورينغ تاعكم، ولا خشان ولا رقاق، ولا تقدروا ولا طابولكم صغار تنحوهم وتخلوا الكبار يكملوا يطيبوا. انا هنا خداو لي اكزاكتومون 1 اور اي 10 مينوت. هاو لو ريزولتا فينال.
يخرجوا لنا والله غير كيما تاع الزنقة سوا ويجوا بزاف بنان. ان شاء الله تكون عجبتكم لا غوسيت. ا تري بيانتو ان شاء الله.